يا صباح النور، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم نلقاكم بصحة وسلام باذن الله. اليوم ان شاء الله بديت معكم فيديو. انا غادية بلينا ال bus stop ديالها لان هي كبيره، تيديروا ليها الباص ديالها في الراس ديال الدرب. donc ان شاء الله دابا انا غادية انا وياها. هي تقدر تمشي بوحدها، ولكن انا كنخاف عليها لان تما مع ال chantier وداكشي كنخاف. so لابد واحد فينا كيوصلها حتى تتركب ان شاء الله. so هانتوما معنا. هنايا الصباح بكري، الشميشه يلاه تتبدا تتشراق، كاين واحد الجو رائع ما شاء الله، وقلت غادي نصور لكم شوية الشروق ديال الشمس. هنا المدارس، الدراري الكبار ما تيبقاو غاديين ونازلين. مثلا الدراري اللي في الثانوي تيبداو ليهم بكري، يعني 7 الصباح تيكونوا باركين في الاقسام ديالهم باش تيخرجوا بكري مع ديك 2، 2:30. اللي بغى يخدم، اللي بغى يدير الرياضة ديالو، تيكون باقي عنده الوقت، وكيبقاو غاديين نازلين بحال هكا. So دابا هنايا ان شاء الله الشميشه كي تتشوفوا معايا، ما شاء الله واحد المنظر رائع. so ها هو الباص ديالها هنايا جاي. عاد لينا ما مشات، غادي انا فيقت ادم قبل ما نخرج مع لينا. غنرجع دابا ان شاء الله للدار ونشوف ان شاء الله واش بغى يفطر ولا لا. بحال لينا اليوم قالت لي ما بغيتش نفطر، بغات تفطر في المدرسه. لهم اليوم French toast، قالت لك بغات تاخذو في المدرسه. قلت لها okay، هنيتيني. غنشوف ادم تا هو واش غادي يبغي يفطر ولا لا. هنا شاركت معكم هاد الشجرة هادي، كنا زرعناها واش في 2006 ولا 2007، هاد ال Japanese maple، هاد الحمراء هادي غزاله، تتبقى شاده في البرد في الحقيقه، تال ديسمبر واقيلا عاد كتبدا طيح الوراق ديالها. هنا كنشارك معكم، كاينين شجر اللي ميتين، كاينين اللي وحدين باقيين خضرين، كاينين اللي ولا سبحان الله واحد la couleur تيكون في هذا الخريف هذا زوين. اما الوراق ديال الشجر ما نقولش لكم. هذا درت ليا بيجل مع هذيك الحبة السوداء. انا كندير الكولاجين ديالي في القهوه. صافي غادي نفطر ان شاء الله، بما ان ادم بغى يفطر حتى هو في المدرسه. donc ان شاء الله هو يا راه he's getting ready، تيوجد هذا شكارت وداك الشيء، الماكلة اللي كنطيب لهم مع الصباح تيديها. هنا ادم بقى لي واحد تقريبا 10 دقائق ويجي le bus. قال لي mommy please بغيت نخرج نلعب على برا. so ما قدرتش نخليه، وليت هزيت قهوتي وخرجت معاه يلعب شوية بين ما يجي le bus. ولدي الكبير هو تيقول لي مسكين، باس لي على راسي وقال لي بسلامه، غادي العيادة ديالو تا هو ان شاء الله. كي تتشوفوا حتى ولادي الكبار تا هما تيدوا معاهم الماكلة ديالهم كلشي، بحكم ان حنا ما حداناش حلال، so t'es obligé خصني نفيق الصباح بكري وكنطيب ليهم وتيديو معاهم الغدا. حنا الغدا ما تنجمعوش فيه لان عندنا التوقيت الصيفي، تيكون عندنا في لا بالمدارس لا الخدامي، حتى تنجيو في العشية للدار 5 كنخرجوا من الخدامي ديالنا. الدراري كيخرجوا، كاين اللي كيسالي المدرسة مع 2:30، كاين بحال ادم ما تيسالي المدرسة ديالته حتى 3، so لانه ما تيبداش بكري. كنجيو تنتلاقاو تنجمعوا، يلا عاوتاني الدراري يعوموا، يحطوا شكايرهم ويلبسوا بيجاماتهم وهذا 6، 6:30 كنحطوا العشاء. هذا هو ال système اللي حنا غاديين عليه دابا في الدار، ولكن obligé خصني نفيق الصباح بكري قبل منهم ونصاوب الغدا لينا كلنا بدون استثناء. انا البروال ديال ادم تيقول لي غنعمر لك الماء. هنا عندي واحد قادوس حاشاكم، وكيجيو يديروا فيه الدواء وداك الشيء وهذا، وتمشي حطيت عليه داك البير غير ديكور باش تيغطي ما يبقاش باين، وتيقول لي mommy انا غنعمر لك الماء باش طيبي من البير. شد فيا. صافي le bus ديالو جا هنايا، جات في الوقت ديالها، صافي راه مشى. ودابا ان شاء الله غندخل نجمع واحد الكوزينة مرونة فين طيبت ليهم وفطرت وداكشي، ولبست انا حويجاتي، وغادي نمشي ان شاء الله للخدمة ونتلاقى معكم باذن الله منين نرجع من الخدمه. نبغي نصاوب العشاء ديالنا ونشاركو معكم ان شاء الله. كلشي مسحتو رجعتو لبلاصتو. دابا ان شاء الله غنتوكل على الله نمشي لخدمتي ونتلاقاو منين نرجع باذن الله. وهنا من بعد ما رجعت غنبدا ان شاء الله في العشاء. هنا غادي ناخذ قرعه نصاوب ان شاء الله واحد la soupe ديال قرعه. ما شاركتش معكم الطريقة لان راه كاينه عندي في القناه، درتها معكم بالكريمه السائلة ودرتها معكم. بالمكسرات وداكشي، يعني بعده طرق كاينين عندي في القناه. داكشي علاش ما شاركتش معكم الطريقة بالتفصيل. So هنايا ان شاء الله la soupe ديالتي غنديرها هنايا عندي في الخلاط الكهربائي. كيسهل عليا في الحقيقة الماموريه، كيطيب، كيقطع، كيطحن، كيدير كل شيء. مده ديال 30 دقيقه. هنا ان شاء الله هذاك الدجاج اللي وريتكم الصباح قبل ما نمشي للخدمه، درت له الحامض وهذا، المهم رقدته باش نغسلو مزيان. وهنا بديت كنوجد لقامه اللي غادي ان شاء الله ندير له هو والخضره. العشاء ديالنا اليوم غادي ندير واحد الاكلة سهلة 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 بزاف. يعني في لاطه وحده غندير فيها كل شيء، ما نكثرش عليا كثرة المواعن وهذا. صافي، هنا غادي نديرو الشرموله اللي كنديرو ديال الدجاج عاديه، وكي وريتكم السمن وعندي مصوبه في الدار، وكذلك الحامض سبق لي شاركته معكم بزاف تاع المرات حتى هو كي تنصوبو. صافي، دابا ان شاء الله غندوز الشرموله اللي غادي ندير ان شاء الله الدجاج والخضر ديالي، وهانتوما معايا. هنا بغيت نوريكم غير هذا الحامض هذا اللي كنت شاركت معكم شحال هذا، ما كندير فيه لا ماء لا والو. عرفتو ترقد في هذاك الماء ديالو وتعسل وجا على مزوينات ما شاء الله. ما نكذبش عليكم، احسن ما تزيد ديروا ليه الماء ملي تكونوا كترقدوه. هنا خلطت هذوك التوابل كلها اللي درت مع السمن والحامض، خليته à part لان غنديرو ان شاء الله هذاك في الدجاج ماشي في الخضره. وصافي، دابا ان شاء الله نحطهم على جنب وغادي نمشي نجيب الدجاج والخضره ديالتي من بعد ما نسقطرهم مزيان. هنا كنشارك معكم الصوبه راه خدامه كطيب. صافي، هنايا غندير ان شاء الله الخضره، عندي الهليون، عندي هنايا البصله، البطاطا حلوه، خيزو والبطاطا بيضاء. صافي ان شاء الله، وغادي نبدا دابا ندير عليهم هذيك الشرموله اللي صاوبت، نديرها عليهم وان شاء الله نحركهم مزيان حتى يشربوا هذيك الشرموله كلها مزيان، وان شاء الله هانتوما معايا. هنا كي شفتوا معايا من بعد ما تبلت كل شيء، الدجاج مزيان، الخضرة مزيان كذلك. صافي، دابا ان شاء الله شعلت الفران ديالي كيسخن، وغادي ان شاء الله نستف كل شيء في هاد اللاطه هادي. انا درت هنا في هاد اللاطه عاديه، اللي بغى يدير مثلا في شي طبسيل مزيان اللي كيدخل الفران ويخليه التقديم ما كاينش مشكل. انا ما كذبش عليكم، جيت من الخدمة عيانه، درتو directly في هاد اللاطه هكا. صافي، غادي نحط لكل واحد طبسيلو، غادي نحط له وهذا، وغادي نوض نايضه، ما غاديش نبقى ان شاء الله نزوق ولا حتى شي حاجة، لان ما نكذبش عليكم. صافي، مع كنفيق بكري ملي كانت ليا العشية بحال هكا، ملي كتقرب ديك 6، 6:30، صافي عرفتي ما كنقدرش. هنا ان شاء الله درت الخضرة مع اللحم بحال خيزو بطاطا كيشدوا شوية طياب، درتهم هما لتحت، والهليون كيطيب دغيا خليته هو الفوق. وهنا ديك la sauce اللي كانت اللي بقات عليا ديال الدجاج مع داك الحامض المرقد زدتها من الفوق. صافي، غادي نغطي اللاطه ديالي وغادي ندخلها ان شاء الله طيب، ونتلاقاو ان شاء الله منين كلشي يكون موجود باذن الله. هاد النوع ديال الاكلات بحال هكا في حقيقة تيساعد بزاف، وكي يعني لا من ناحية المواعن كتار، لا من ناحية الوقت، بلاصة تكون اكله كاملة فيها البروتين، فيها ال carbs، فيها كل شيء داخل في بلاصة وحده. هنا كذلك جيت مع la soupe ديالي قد قد، وهنا غنخليها نيت في الكاس غتبقى سخونة حتى ان شاء الله نبغي نحط بين ما نخرج اللاطه ديالي من الفرن. نتلاقاو ان شاء الله. وهنا كي تتشوفوا اعزائي، الماكلة ديالتنا هي طابت، ما زدتش فيها نقطة ديال الماء نهائيا، يعني غطيتها خليتها طابت على خاطرها. منين بغيت نقرب نخرجها بشي 10 دقائق قبل، حيدت عليها الغطاء وخليت هذاك الدجاج تحمر مزيان، لان حنا كيعجبنا هكاك. So دابا ان شاء الله درت لهم كذلك معها شوية ديال الروز. ما نقولش لكم كتجي الاكلة واعرة ما شاء الله وبنينه. هنا غادي نحط ليا انايا غير اللحيمه مع الخضره، ما غاديش ندير الروز، لانني كي شفتوا معايا الصباح فطرت بالبيغل، ولا مشيت كليت الروز غادي يطلع ليا السكر بزاف. So هكا باش كندير داك التعادل ديالي دي على قبل السكري تيكون يعني عندي بشكل مستمر. هاد الطريقة هذه ديما كنحسب شحال كليت ديال ال carbs. So هذا كان هذا هو الفيديو ديالنا، مع السلامة وشكرا على المشاهده.